الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. فرجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لأعطينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم. ولو شئنا لأعطينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.